بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله العظمة في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الملك رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله النور في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.